كحة ناشفة مستمرة يا دكتور، ومش عارف أعمل ليها أي حل. أعمل إيه يا دكتور؟ بتاخد أدوية ضغط؟ يا دكتور باخد أدوية ضغط. طيب دواء الضغط فيه 4 أنواع من أدوية الضغط بتعمل كحة ناشفة مستمرة كعرض جانبي. بسم الله الرحمن الرحيم. معاكم دكتور محمد لبن، صيدليات دكتور لبن المقطم. جاي أكلمكم النهاردة عن مجموعة من أدوية الضغط تسمى ACE inhibitors. هي تسبب كحة ناشفة مستمرة كعرض جانبي ومؤذية، يعني كحة ناشفة مش طبيعية. ممكن ساعتها نراجع الدكتور ونسأله إن هو يغير لنا دواء الضغط بتاعنا. أول دواء فيهم الكابوتين 50 أو 25. تاني دواء إيزابريل 10 أو 20 أو كو. تالت دواء زيستاريل 5 أو 10 أو 20. رابع دواء ترايتيز 1.25 أو 2.5 أو 5 أو 10 أو 10 بروتكت أو 10 ماكس أو 10 كومب. الأدوية ديت كلها بتعمل كحة ناشفة مستمرة. مش بس دولت، أي أدوية تحتوي على المواد الفعالة اللي موجودة في الأدوية ديت تعتبر زيهم بالظبط في الأثر الجانبي الوحش دوت. زي المواد اللي هي اسمها كابتوبريل أو إنالابريل أو ليزينوبريل أو راميبريل. أي حاجة فيها كلمة بريل في الآخر BRIL تحتوي على المادة دي أو مادة مشابهة، فهي تسبب كحة ناشفة مستمرة. ممكن تسبب كحة ناشفة مستمرة بنسبة كبيرة، وممكن لا. لو ما سببتش كحة ناشفة مستمرة خلاص انت ما عندكش مشكلة. انما لو عملت اي كحة ناشفة مستمرة نقدر نراجع دكتور الضغط يغير لنا الدواء. انا هعرض لحضراتكم صور لكل الادوية التي تحتوي على هذه المواد، وشكرا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.